السلام عليكم. أعظم المعجزات في الإسلام على الإطلاق، أعظم آية أيد بها النبي صلى الله عليه وسلم، أعظم برهان على صحة هذا الدين هو كتاب الله عز وجل، هو القرآن الكريم. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله أومن أو آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. فهذا القرآن هو أعظم آية أيد بها نبي، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم رجا أن يكون أكثر الأنبياء تابعا يوم القيامة. والآن قارنوا بين موقفين اثنين سأذكرهما الآن، ثم انظروا لحال العالم اليوم لتعرفوا هل رجاء النبي صلى الله عليه وسلم يتحقق أم لا. الموقف الأول: ذات يوم خرج النبي صلى الله عليه وسلم على أصحابه قبل أن يصلوا العشاء، فقال لهم: إنه ليس أحد من أهل الأرض يصلي هذه الصلاة غيركم، ليس من أحد على وجه الأرض يصلي العشاء غير هؤلاء النفر الذين يقفون حول النبي صلى الله عليه وسلم. والآن الموقف الثاني: النبي صلى الله عليه وسلم بشر أصحابه أنه ليس هناك بيت على وجه الأرض إلا وسوف تصله رسالة الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله كلمة الإسلام، بل إنه أخبرهم أن هذا الكتاب القرآن الكريم سوف يبقى إلى يوم القيامة. قال الله عز وجل: لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث. سورة الروم، وهي سورة مكية نزلت في أول الإسلام، تخبر أن هذا الكتاب نزل ليبقى إلى يوم القيامة. والآن خلونا ننظر إلى واقع العالم اليوم. اليوم الإسلام هو أسرع ديانات الأرض انتشارا، ولا وجه للمقارنة بينه وبين غيره. الإسلام كاد أن يدخل كل بيت على وجه الأرض، فهل رجاء النبي صلى الله عليه وسلم يتحقق أم لا؟ ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم يتحقق على الرغم من ضعفنا، وهذا كتاب الله محفوظ بيننا، وسوف يبقى هذا الكتاب أكبر برهان على صحة هذا الدين. أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، فهذا الكتاب كاف لمن أراد الحق إلى يوم القيامة. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، فهذا الكتاب نذير للعالمين. وهذا الكتاب أوجد الله سبحانه به من الهباء أمة ضخمة، واستبقى على القرون جيلا من الناس ما كانوا ليدخلوا التاريخ لولا أن هذا الكتاب نهض بهم. وحين نزل الله سبحانه على نبيه هذا الكتاب أخبره أن شرف هذه الأمة ومجدها في هذا الكتاب، وأننا بهذا القرآن سوف ندخل التاريخ، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون، وإنه لشرف لك ولقومك وسوف تسألون عن أداء حقه. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. في هذا الكتاب عز هذه الأمة طالما تمسكت به، أما إذا تركناه أصابنا الوهن والضعف والذل بين الأمم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين، خصال 5 إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. ذكر منها: ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوهم من غيرهم فأخذوا بعض ما كان في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله عز وجل ويتخيروا فيما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. فلن نرجع لمجدنا حتى نعود مرة أخرى لكتاب ربنا، فالقرآن هو حبل الله المتين، من حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. ولذلك من أعظم ما أوصي به كل مسلم ومسلمة تدبر هذا الكتاب كل يوم. كل يوم يكون لك ورد من القرآن بتدبر، تقرأ ولو نصف حزب، تقرأ الآية ثم تقرأ تفسيرها من التفسير الميسر أو تفسير الشيخ السعدي، ثم تعيد مرة أخرى قراءة الآية، ثم تنتقل للتي تليها، وهكذا. هذا والله من أبواب اليقين. أسهل باب تحصل من خلاله اليقين، أسهل باب لنجاة أمتنا هو أن نقوم بتدبر هذا الكتاب والعمل به. فعندما يتحول هذا القرآن إلى حياة، والله ساعتها ننجو. سوف ترى في كل آية حلا لمشكلة وزوال لشبهة وسكينة لقلب. فهذا خطاب ربك لك أيها الإنسان. فالقرآن يشرح الصدر ويغرس الإيمان في القلب، والقرآن له أسرار خاصة. ولذلك كم من عدو للنبي صلى الله عليه وسلم أراد اغتياله، فما أن يسمع القرآن
حتى يظهر الإيمان في عينيه. وقد نبهنا الله سبحانه إلى هذه القضية وأخبرنا أن الكافر في قلب المعركة، في قلب اشتداد القتال، إذا سمع القرآن قد يرجى منه خير. قال ربنا سبحانه: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. كيف ينكسر عدو في لحظة القتال لصوت القرآن؟ إنها من أسرار هذا الكتاب. فالقرآن له سلطان قاهر على النفس، ولا يزال غضا طريا مع كثرة الترداد، وهو الأنيس في الخلوات، وتهفو إليه النفوس في الأزمات، ويزيل هذا الكتاب الوحشة عن أي مكان ظهر فيه. قال ربنا سبحانه: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. فكتاب الله تفرح به النفس، حتى إذا أخذت حظها منه عادت إليه مرتاعة تريد المزيد. وانظر لحال النصارى الذين يبتغون الحق، ماذا يفعلون إذا سمعوا القرآن؟ وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. هذه الدموع التي فاضت من عيونهم لأن شيئا في هذا الكتاب فاق قدرتهم على أن يحتملوه. إنها أسرار القرآن. روى ابن إسحاق بسند صحيح عن كعب أن عتبة بن ربيعة سيد قريش عرض على قومه أن يقوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عليه أمورا لعله يقبل بعضها، وذلك حين أسلم حمزة وأسلم كبار الصحابة. فقام عتبة بن ربيعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا ابن أخي، إنك منا حيث قد علمت من السطة في العشيرة والمكان في النسب، وإنك أتيت قومك بأمر عظيم، فرقت جماعتهم وسفهت أحلامهم، فاسمع مني أعرض عليك أمورا لعلك تقبل بعضها. قال صلى الله عليه وسلم: قل يا أبا الوليد أسمع. حتى إذا فرغ والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع له، قال صلى الله عليه وسلم: أقد فرغت يا أبا الوليد؟ قال: نعم. قال: فاسمع مني. فقرأ عليه صلى الله عليه وسلم صدر سورة فصلت فقط. فقام عتبة إلى أصحابه فقالوا: نحلف بالله لقد جاءكم أبو الوليد بغير الوجه الذي ذهب به. فقالوا: ما وراءك يا أبا الوليد؟ قال: ورائي أني سمعت قولا والله ما سمعت مثله قط، والله ما هو بالشعر ولا السحر ولا الكهانة. يا معشر قريش، أطيعوني واجعلوها بي، خلوا بين هذا الرجل وبين ما هو فيه فاعتزلوه، فوالله ليكونن لقوله الذي سمعت منه نبأ عظيم. قالوا: سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه. قال: هذا رأيي فيه فافعلوا ما بدا لكم. حكى عتبة بعد هذا الموقف أنه لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه هذه الآية: فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، قال أبو الوليد: أمسكت بفيه، أمسك بفم النبي صلى الله عليه وسلم، وناشدته بالرحم أن يكف، وقد علمتم أن محمدا إذا قال شيئا لم يكذب، فخشيت أن ينزل بكم العذاب. خاف على المشركين من وعيد القرآن. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، إن ظلوا على شركهم سوف يهلكوا. تحذير مرعب، سوف يفنى كفار قريش. ولذلك أمسك أبو الوليد بفم النبي صلى الله عليه وسلم وناشده بالرحم أن يكف، وخاف على أهله وذويه، واختفى أياما في داره. فالقرآن يخبر أن الوثنية سوف تختفي من قريش وسوف يهلك هؤلاء الكفار، وبالفعل هذا ما حصل. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى انتهت الوثنية من قريش للأبد. فالقرآن أثره عجيب، تسلم له النفس سريعا. وعتبة كان يعلم أن هذا الوعيد القرآني حق وسوف يتحقق. فمداخل القرآن في النفس الإنسانية سريعة وأثرها عجيب. وأنت قد يأتيك شخص بشبهة فتعرض عليه رد العلماء والرد العقلي والرد المنطقي، لكن ما أن تأتي بآية في موضع الشاهد حتى والله الإشكال يختفي ويطمئن السائل، تنتهي المسألة حتى ولو كان هذا السائل ملحدا. وهذا من أسرار هذا القرآن. يقول الجبير بن مطعم حين كان كافرا أنه ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي يقرأ بسورة الطور في صلاة المغرب، فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. قال الجبير وكان كافرا: قال: كاد قلبي أن يطير
الجبير في هذا الموقف كان ذاهبا للنبي صلى الله عليه وسلم حتى يتفاوض معه في أسرى بدر، لكن القرآن امتلك عليه قلبه، فالقرآن له أسراره الخاصة ومعارجه الإيمانية. القرآن هو أفضل طريقة لتفنيد الأفكار الضالة والوساوس والشكوك والشبهات. لو أن شابا صغيرا قرأ الآيات القرآنية التي تعرض وسيلية الدنيا، أن الدنيا مجرد وسيلة، وغائية الآخرة، وأن الآخرة هي الغاية، الآخرة هي المركز، يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا، وآيات أزلية الصراع بين الحق والباطل إلى يوم القيامة سيبقى هذا الصراع، وآيات معنى التكليف، وآيات ضرورة التمحيص والابتلاء والفتن. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وآيات ضرورة التسليم للنص الشرعي، واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. وآيات عدم الاغترار بالبهرج المادي، ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. إذا قرأ المسلم هذه الآيات بتدبر، ماذا سيبقى بالله عليكم بعد ذلك من أطلال الانحرافات الفكرية المعاصرة؟ ماذا سيبقى من الشبهات أو الشكوك أو الأفكار الضالة؟ حين يعرف المسلم غايته ومعنى حياته وموطئ قدمه سينهض وتنهض به الأمة. فحين يتحول هذا القرآن إلى واقع ملموس، حين يخاطب به الناس، فإنهم أمام خطاب الله مباشرة، وأمام هذا الخطاب لن يكون بوسعك إلا الانصياع والتسليم أو النفاق الفكري، فلا تسويات ولا حلول وسط أمام أمر ملك الملوك سبحانه، فإما الانصياع والتسليم التام ونجاة الدنيا والآخرة، وإما النفاق الفكري. فمتى يتحول هذا الكتاب إلى منهج حياة للفرد والأمة؟ إن ختمة واحدة صادقة لكتاب الله سبحانه من الحمد لله رب العالمين إلى من الجنة والناس، ختمة واحدة صادقة بتدبر وتأمل تصنع والله في العقل المسلم أعظم مما تصنع كل المطولات الفكرية. لذلك احرصوا على كتاب ربكم بتدبر، ففيه خيري الدنيا والآخرة، فيه مبتدأ ومنتهى تحصين العقل المسلم. والسلام عليكم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق، ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة
فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر